السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قطع أراضي وزارة الدفاع اللي جاي يشتغلون بيه. العنوان نهروان، هاي بداية النهروان. تجي من هناك، هذا الشارع يجي من التقاطع وهيك يروح على النهروان. تمام؟ أول ما تطب النهروان، جسر مشاة، المدرسة هاي، تطلع بهذا الشارع. الى الشارع منا من السياحي عبد الله بن خباب ابو عروج، طب لها وطب لها منطقة النهروان اللي من ساعة صورت بيها، بس بعد ما راح اسوي لها شوارع. شارعها تقريبا يمكن 15 اذا مو اكثر. شوف اخوان، كامل، يعني مو خير مجارية ثقيلة. هاي مربعات، شوف مثل هذا المربع، هاي مجاري كاملة على ال side، يعني مجاري. هسه هاي على 200 200، يمكن هاي 700، ثلاث بيوت ظهر ووجه، تمام.